Welcome back نوفمبر معكم بحلقة جديدة. اليوم رح نلعب Apex Legends. نحن هلا بالايام الاخيرة من ال season السابع تبع هي اللعبة، فاليوم رح ندخل ديو مع واحد ما بنعرفه ورح نشوف شو رح يصير معنا، بس اكيد نحن ما رح نفوز يعني، خصوصا انه عم نصور، فرح نحاول نبش على العالم ويعني نقتل وننقتل. لا تنسى like والاشتراك، خليك معنا. هلا يا شباب نحن نزلنا واخذ هي شخصيتي كالعادة Revenant. او سلاح ظريف ما بو شيء، هلا هذا احسن من هذاك المعفن، هو اثنيناتهم معفنين. معي helmet بس ما معي درع، معي helmet epic يا زلمة على البهدله والمسخره. في عنا جماعة هون، اي بين راسها حتى نشوف. صبناه 3 رصاصات من يمكن 20 رصاصة. افتح حبيبي افتح، ما تفتح خلاص، خذ هي خذ. لا حجي طول بالك حجي. يا رب هيا اول واحد. يا امتى هذا السلاح بيعمل هدول؟ ما عنده دم، خذ دمك يلا روح. حتى نشوف نبدل دغري الاسلحة. شو معه درع هذا؟ شال الدرع، ناخذ الرصاص. بدي بدل انا السلاح صراحة، هذا السلاح كثير معفن. ناخذ 99 على السريع. او خلينا نبدل. اي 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 طول بالك حجي، خلينا اعبي. طلع على الضرب يا زلمة. خليني اعبي دمي، هي عبينا الدرع. يلا حبيبي يلا على السريع. هلا هدول بدنا يبشوا اكيد، خليني احط لهم Q هون، Q على الباب مشان ياكلوا هو شوي يعني. اوه دغري دغري لحقنا بوحده. هي ابو شباب. اوه هلا legendary. اوه انشال ال team دغري. اللي معي دغري قتله لهداك وانا قتلته لهاد. شو هالدغري؟ تك تك تك. خلينا نشوف هذا شو معاه. هات لنشوف حبيبي. تعال بدي بدل انا هذا السلاح المعفن، يعني ما بلعب بهذا السلاح بالعادة. خلص تعال ناخذ رصاص. هات هات ال هات لنشوف شو عندهم هون. هذا عنده هذا ال shield، لا بس نبدل الرصاصات مشان 99 لانه بلوعه. okay خلينا نروح هلا نلوت باماكن ثانية. اوه حلو. لا معي اساسا وحده فيها، لازم نروح هلا، بده يسكر ال zone، عم يسكر يمكن. على السريع خلينا نروح ونبش على الخلق. تمام في صوت واحد. اوه كاسر درع، كسر. طول بالك يا اخي يا حرام، لو ما ضربني كان مشيت عليه. اي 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 طول بالك، لك هذا الشكشوك هلا بقدر نروح عليه. يلا يا حرام على كب الرصاص. لا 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 قرب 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 يا زلمة يا حرام. لو ما نزل هي النزله. خلينا نروح عليه على السريع، ما عنده دم ما عنده دم. وين راح هذا؟ oh shit كنت حنزل. عم يعبي درعه ورا. بسيطة انا بعبي كمان. هلا هذاك كانه لحقوا لهذاك مشان يقتله. خليني اعبي اعبي ال shield اهم. بده يرجع اكيد لانه هذاك شريكي راح يقتل هذاك. تعال يلا easy. او قتلوا هذاك كمان شريكي. انا عم اقتل واحد وشريكي يقتل واحد. تمام شو معه؟ هي كل ال legendary. خلينا ناخذ هذا ال scope. حاط الرصاصات اللي معك كل هذول. امشي لاي اوه 301 كب هات، هات 301. حط له هذا لا هذا احسن. هذا الدم. خلينا نشوف هذاك شو معاه. عم نبش، انا معي 4 كيلات وشريكي مدري قديش معاه، يمكن 3 2 ما بعرف كم واحد قاتل. يفضل عينه شو ال teleport اللي حطه. شو شايف هذا عالم؟ ما في حدا. شو هذا عم يأشر لي بتبعية ال enemy؟ في drop هنيك، اكيد في عالم. اوه ليك هذا طلع في عالم هنيك، في صوت. اوه هرب هذا، هذا من غير squad يمكن. شيل. بدنا نفتح هاي عشان ناخذ cover فيها. وين هذا عم يركض؟ وين الحجي؟ ما عنده دم. نزل حلو. شريكو وين؟ لا يكون لا فوق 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 فوق. فنشنا له شريكو مشان ما يلعوس، مشان ما يعطي بينجر. ايه يلا روحي. قتله هو لهداك. تمام صار معانا 6 كيلات، nice. خلينا نعبي ال shield ونروح نبش عليهم. بس ناخذ شو مع هذا الرصاص. تمام. اوه مع اسلحة epic، معه اسلحة epic ومات. حط ال ulti، خلينا ناخذ ال ulti ونروح نبص عليهم. يلا عم نافضين الدنيا. في fight على اليسار، خلينا ندحم معاهم مثل ما بيعملوا. ليكو ليكو ليكو، فاتوا فاتوا. يلا ابلع. ليك هرب، اكل 28 فوق دراعه. يلا روح easy تبارك الله. لا ليش هذا نزل؟ خد جيبه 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 جيبه. اوه ما عنده دم، ما عنده دم، حرام يهرب حرام. هلا غالبا في عالم ورانا يعني، عم نعمل له اشارة لهذا بلكي بيفهم. والله البشة خطأ، البشة خطأ. خليني بس اعبي الدم. اولك فكيتها على اخر ثانية. حرام. اوه grenade. يا حرام ليك. يعني بس شيلها لهاي. وين طلع هذا لفوق؟ اوه اوه بعجلي عيني. بسكر كمان صوت يعني. صوت ورانا، صوت ورانا. ياخ لا بلا مزح، ياخ شو هي طلعتها؟ ما في فينيكس. يا حرام ولو، يا حرام. حرام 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 يا زلمة. ليش هذاك بس؟ والله لا يموت موتة الهي، معه فينيكس عم يعبي. ما حرام يا زلمة. تمام هلا نزلنا مع واحد ثاني، ما لقينا غير هي ال shotgun. تخيل بكل هالمنطقة بس هي ال shotgun. هات هي الشنتاية، يعني شنتاية. اوه في fight. يلا 70. اوه نزل دغري. يلا حبيبي، ايه روح. اثنين لسه من اول اللعبة، روح. ليك يا زلمة هذا عم يطير عم يروح. اوه في shield هنيك، حاطط هذا الدابة، حاطط shield ه. خلينا نطلع له ال shotgun بعجله عينه و shield ه. بعجله فيه. ابو شباب easy easy. شو هال shotgun هاي؟ انا اول مرة باخذها بحياتي، ما لعبت فيها لانه ما في غيرها. اوه الشباب كلهم هون، حط لهم يا رب. shield هذا غير شكل. يلا ما نزل واحد. ليش انا عم اضرب واحد؟ يلا يا عيني ودع. يلا يلا هات هات شو معك، هات شو معك على السريع. معه shield تمام. هات 301، 301. ما legendary يعني. الشب جوا، دقه Q. طلع الزلمة ودع. easy easy. squad، squad كاملة، squad كاملة. يلا نزل هذا اول واحد. هذا ال squad الثاني اللي طحش. يعني اكثر شيء بتلاقي ال squad الثاني اللي بيطحش عليك وانت عم تقاتل مع شي squad. يلا وين راح هذا؟ عم بكون عم هذا هاجر، هذا هاجر خلص بعد طار هلا. okay وهي نزلة جديدة، هات لنشوف شو هون في اغراض. اي ولا لا؟ اي طولوا بالكم يا شباب، اي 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 طولوا بالكم. 100 واحد، 100 واحد هدول. زي عيني هيك، زي عيني، زي عيني. بدي يقتلوني بوكسات كتر هدول. هات لنشوف. ايه درع، لا يخرب بيت ابوك، اخذت كمان درع الازرق. bye bye bye. اي هش بس شي سلاح يا شباب. الاسلحة طلعت فوق، ليش لفيت؟ كنت باخذهم من الاهوال. اوه نزلوا له شريك دبكوه، عم يموتوه كمان. وينه هذا؟ هذا راح لهنيك. هات نشوف شو في هون ورا. قنصة. ايه هش. هات نشوف شو في عنا هون. هذا كأنه بقلب المبنى تبعي. لا هذا برا. خلص سكر سكر هذا. اوه اوه ايه. خلص خلص. يلا يا noob يلا لك تعال خلينا. لا استنى اعمل له reload لهذا. بعد دقايق سلم على الاحباب. وين شريكو؟ شريكو هنيك. هات ال shield، ال shield الازرق، هذا ال shield الازرق نفسه اللي اخذه مني. خليني اروح جيبه لهذا مشان. اي هي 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 خنصة. لا حبيبي لا تحمي لا تحمي لا تحمي لا تحمي. ليكو ليكو ليكو. نص ضرب برا. ايه 100 واحد يا زلمة. ايه طولوا بالكم يا اخي يا اخي يا اخي، روحوا تقاتلوا مع بعضكم. ايه طور درعي على الفاضي على الفاضي على الفاضي، تطور درعي يا زلمة. مدمج 491 وقتل واحد.